لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. إذا السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نحاول نشوفوا تمرين في الكيمياء. دونك حمض البروبانويك C2H5COH حمض دهني يستعمل في تصنيع بعض المواد العضوية والصيدلانية والعطور وفي الطب البيطري. يهدف هذا التمرين إلى دراسة تفاعل حمض البروبانويك مع الماء وتحديد قيمة ثابتة الحمضية للمزدوجة C2H5COH C2H5CO-. إذا نعتبر عند درجة الحرارة 25 دوغري سلسيوس محلولا مائيا لحمض البروبانويك تركيزه المولي CA وحجمه VA. أعطى قياس موصلية المحلول القيمة سيغما ذات القيمة 6.2 سيمنز بار متر. إذا المعطيات تعبير الموصلية سيغما للمحلول. إذا التعبير ديال الموصلية دائما يتعلق بالتراكيز الأنواع الكيميائية المتواجدة بالمحلول، وأتكلم عن الأيونات فقط، الأيونات داكوغ، حيث التراكيز معبر عنها بالوحدة مول بار متر كوب. دونك عندنا لامدا 2 لامدا 1 ديال C2H5CO- و H3O+. دونك السؤال الأول: اكتب المعادلة الكيميائية المنمدجة لتفاعل حمض البروبانويك مع الماء. السؤال الثاني: أنشئ الجدول الوصفي لتقدم التفاعل باستعمال مقادير CA-VA والتقدم X والتقدم X الإكيليبر عند حالة توازن المجموعة الكيميائية. حدد قيمة X ماكس التقدم الأقصى. إذا نحاول نجاوب على الأسئلة. إذا السؤال الأول: اكتب المعادلة المنمدجة للتفاعل. إذا التفاعل قلنا يتم بين حمض البروبانويك والماء، يعني تفاعل حمض مع قاعدة. لا رد عليكم فاش ما تعطاكمش شي معلومات سواء تفاعل كلي أو غير كلي، دائما قال لكم تفاعل حمض مع هذا، تفاعل ماء مع كذا. اذا ما حدوش لا ناتور ديال التفاعل، والتفاعل محدود ولا التفاعل كلي. التلميذ تيحير في الامتحان وتيقول واش غادي نكتب بسهم او بسهمين. اذا ما عطينكمش شي انديكاسيون، ما تكتبوش المعادله بسهم واحد. دونك ما عطنا حتى شي انديكاسيون. دونك نحاولوا نكتبوا المعادله بسهمين. داكوغ. اذا عندنا السؤال الاول، عندنا المعادله. دونك عندنا C2H5 COH يتفاعل مع ماذا؟ مع الماء اللي هو H2O. اذا هادو هما المتفاعلات. داكوغ. اذا هادو متفاعلات. اذا نجيو هنا نكتبوا معادله التفاعل. معادلة التفاعل المنمدجة أو معادلة التفاعل بين الحمض والماء. عندنا C2H5COH plus H2O liquide. دونك معادلة بسهمين. دونك حمض القاعدة المرافقة C2H5CO- plus H3O plus Q AQ. داكوغ. إذا هذه هي معادلة التفاعل أو المعادلة الكيميائية المنمدجة لتفاعل حمض البروبانويك مع الماء. السؤال إذا هذا 1-1. السؤال 1-2: الجدول الوصفي. الجدول الوصفي راه كلشي تعرف يدير الجدول الوصفي الحمد لله. دونك هادو أسئلة اللي بساط. هاد التمرين اختارتو ليكم بسيط، ولكن حاولوا تركزوا عليه لأن كيكونوا دي كيستيون هكا تضيعوا فيهم دي نوت. داكوغ. دونك دائما الجدول الوصفي ما يمكنش شي واحد يخطئ في الجدول الوصفي. الجدول الوصفي كتكون هنا نقطة ولا نص نقطة ولا اللي كان. المهم هذا كادو خاصنا نستغلوه. داكوغ. مخصناش نضيعو لي نوت غير هكا. دونك هنا معادلة التفاعل. دونك هنا نكتبو المعادلة C2H5COH
plus H2O. Donc, liquide à queue. C'est de H5 COH, CO-, point, plus H2O, plus H3 au plus, plus H3 au plus. إذا هنا ندير كميات مادة بالمول، quantité ماتيير أو مول. هنايا إيكواسيون دو لا رياكسيون. هنا حالة المجموعة بيان لي زيتا، حالة المجموعة. هنايا التقدم إكس. دونك هنايا حالة بدئية، حالة وسطية أثناء التوازن. إذا حالة تحول، حالة نهائية. حنا غنعتبروها هي عند التوازن. هنا نديرو عند توازن. حالة نهائية نعتبروها عند التوازن. دونك هنايا التقدم إكس زيرو إكس على كيليبر. قد دائما كنقسمو الجدول على حساب شحال عندنا من متفاعل ومن رياكتيف. هنا بلاصة السهم. الماء كنعتبروه وفير، وفير. إذا هنايا نكتبو نعمرو الجدول الوصفي اون فونكسيون ديال سي ا و في ا. دونك هنايا كونتيتي ماتيير، دونك هي سي ا فوا في ا. داكوغ. دونك هنايا زيرو زيرو، كونتيتي ماتيير ديال لي برودوي ا ليطا انيسيال صفر صفر. هنايا سي ا في ا موان ماذا؟ دائما ضربوا البال كيف ما شرت لكم في التمارين السابقة اللي راه لكم لي كويفيسيون ستوكيوميتريك 1 1 1. دائما الله يرضي عليكم ردوا البال. داك هنا 1 اكس. دونك فاش يكون عندكم 1 سوا كتبتو ولا ما كتبتوش سي لا ميم شوز. انا غير اكسبري كنعاود نذكركم، حيت الا كانوا معاملات التناسب هنا ما تنسوهمش. دونك هنا 1 اكس وهنايا 1 اكس. نفس الشيء هنايا سي ا في ا موان. دونك هنايا بلا ما نكتبو 1 بحال. دونك هنايا اكس على كيليبر اكس على كيليبر. داكوغ مزيان. كتبنا عملنا الجدول الوصفي عند حالة التوازن. دونك السؤال 3.1 حدد. إذا هنا تحديد إكس ماكس. إذا باش نحددو إكس ماكس، فاش يكون عندنا باش نحصلو على تقدم أقصى خاص يكون عندنا التفاعل. كيف داير التفاعل؟ كلي. يعني حنا هنا في هذه الحالة حنا ما عطوناش واش تفاعل كلي ولا غير ولا محدود، ما عارفينش. دونك باش نحددو حنايا هاد إكس ماكس خاصنا نفترضوا أن التحول راه فعلا كلي. إذا بما أن الماء وفير، إذا باش يكون التحول كلي، قلت لكم ديجا في الفيديو السابق الفرق ما بين التحول الكلي والتحول المحدود. يعني باش يكون عندنا تفاعل كلي يعني يكفي فقط أن يكون لدينا متفاعل واحد فقط، هو متفاعل محيد يعني يختفي كليا. يكفي يكون عندنا غير متفاعل واحد يختفي كليا، وبالتالي نقول بأن التفاعل كلي. إذا هنا في هذا السؤال باش نجاوب على إكس ماكس نفترض إذا ونعتبر أن التفاعل كيدير كلي. إذا من خلال الجدول نعتبر مثلا أن التفاعل كيدير أن التفاعل كلي. إذا إلا اعتبرنا التفاعل كلي يعني أشنو غادي ما معنى ذلك؟ يعني بما أن حنا ديجا قلنا بأن الماء وفير لأنه عبارة عن مذيب. بما أن الماء متفاعل وفير، اش كيعني؟ يعني أن الحمض، إذا فإن الحمض هو تفاعل محيد. وعارفين شنو العلاقة ما بين المتفاعل المحيد وما بين إكس ماكس؟ يعني باش نحدو إكس ماكس خاصنا نعرفو المتفاعل المحيد، يعني فقط كمية المادة البدئية ديال المتفاعل المحيد مقسومة على معامل التناسب كتساوي لنا إكس ماكس مباشرة. داكوغ. إذا هنا نمشيو هنايا
إذا من خلال الجدول إلا قلنا هذا متفاعل محد، إلا قلنا متفاعل محد يعني أليطا فينال غتكون عندنا حالة قصوية، يعني إكس ماكس، يعني أن سي أ في أ موان إكس ماكس كتساوي لنا صفر. يعني غادي نكتبو إذا يعني أن سي أ في أ موان إكس ماكس تساوي صفر. إذا اللي قال بأن سي أ في أ موان إكس ماكس كتساوي صفر أي أن إكس ماكس كتساوي لنا سي أ فوا في أ. إذا إلا درنا تطبيق عددي، إكس ماكس كتساوي دونك عندنا سي أ هي 2 × 10⁻³ وعندنا في هي 1 لتر، دونك كتساوي لنا هي 2 × 10⁻³ مول. هذا هو إكس ماكس. داكوغ. إذا السؤال الموالي تحقق أن قيمة التقدم عند حالة توازن هي إكس à l'équilibre تساوي، وأحسب قيمة نسبة التقدم النهائي ماذا تستنتج. السؤال 6.1 تحقق أن قيمة ثابتة الحمضية المزدوجة إذا كا تساوي القيمة التالية. داكوغ. إذا نمشيو السؤال الموالي هو تحقق أن قيمة التقدم عند التوازن يساوي القيمة التالية. إذا حنا من غادي ننطلقو؟ إذا نعرفو ديجا حنا شنو عطينا في المعطيات، عطينا سيغما وحسبنا إكس ماكس. إذا من غادي نحاول نخرجو هذيك إكس à l'équilibre؟ خاصنا نحاولو نلقاو الطرق اللي تقدر تخرجنا. دونك عندنا ديجا لدينا التعبير ديال سيغما تساوي لامدا 1. لامدا 1 هي اللامدا ديال H3O+، التركيز H3O+. دونك دائما هنا عند التوازن ليكيليبر بلس لامدا 2 اللي هي لامدا ديال C2H5 CO-. دونك C2H5 CO- عند التوازن. داكو عندنا هاد العلاقة. قلنا سيغما تتعلق فقط بالتراكيز ديال الانواع الكيميائيه المتواجده المحلول اللي هي الايونات فقط. اذا ومن خلال الجدول الوصفي، شنو عندنا دابخي لو طابلو دافونسمون؟ اش عندنا اليطا فينال هي هذه اليطا فينال لي كونتيتي د ماتيير ديال H3O+ ديال C2H5CO- كيف دايرين متساويين وكنخدموا في نفس الحجم، دونك غادي يكون عندهم نفس التركيز. دونك خلال الجدول الوصفي عندنا ان فينال ديال H3O+ تساوي ان فينال ديال C2H5CO-. هادي متفقين عليها. داكوغ. اذا اللي هي شناهي اللي هي إكس à l'équilibre. داكوغ. اللي هي إكس à l'équilibre من خلال الجدول الوصفي. وبالتالي إلا بغينا التركيز هي كمية المادة على الحجم، يعني تركيز H3O+ à l'état d'équilibre تساوي تركيز C2H5CO- à l'état d'équilibre تساوي ماذا؟ هاد العلاقة. إذا هي إكس à l'équilibre sur VA، عندنا الحجم ديال VA. داكوغ. إذا غادي نعوضو هنا ونحاولو نخرجو إكس à l'équilibre. إذا سيغما كم تساوي؟ إذا سيغما هنايا نعملو بويسكو هادي كتساوي التركيز هذا كيساوي هذا، نحاولو نعملو بواحد. إذا عندنا لامدا 1 بلس لامدا 2 نعمل مثلا التركيز H3O+ à l'état d'équilibre تساوي لامدا 1 بلس لامدا 2 فوا ماذا؟ فوا إكس à l'équilibre. نعوضو هاد التركيز ديال H3O+ بالتعبير ديالو اللي هو VA، وبالتالي on tire l'expression de x à l'équilibre. دونك من هنا x à l'équilibre راه كاين اللي تيوصل حتى هنا يدير التعبير صحيح، فاش يبغي يتير هاد ليكسبرسيون كيخطا.
ردوا البال الله يرضي عليكم، حاولوا تركزوا مزيان. في عندنا رياضيا عندنا ا سور بي كتساوي سي سور دي. الا بغينا كنجيو هنا كنديرو هكا هنا فوا وكنهبطوا لتحت كنديرو القسمه. داكوغ، بغينا عندنا بي سي دي، بغينا سي كنمشيو هنا كنديرو هكا هنايا فوا وهنا القسمه والعكس. داكوغ، دونك هنايا عندنا اكس ا ليكيليبر تساوي سيغما sur lambda 1 plus lambda 2 fois PA. هذه هي l'expression. Donc on cadre l'expression et après on cadre l'expression et après on fait l'application numérique. Donc l'équilibre تساوي donc هنا 6.2 عندنا سي لامدا 1 و لامدا 2 دونك 58 10⁻³ زائد 35 10⁻³. هادي بالوحدة سيمانس باغ متر. هنا عندنا هنا كذلك عندنا لي زونيتي. دونك عندنا لي زونيتي هنا سيمانس ديال لامدا سيمانس متر كاري مول موانزا، وعندنا في بالليتر. ردوا البال الله يرضي عليكم، حيت الا خليتوها بالليتر راه داكشي ما غاديش يكون لي زونيتي ما يكونوش هوموجين وبالتالي لابليكاسيون نيميريك غتخرج خطا. ردوا البال الله يرضي عليكم، ردوا البال. هنايا لي زونيتي. دونك هنايا الحجم ضروري خصنا نرجعوه. عندنا في كتساوي 1 لتر، دونك خصنا نرجعوها لمتر كوب اللي 10⁻³ متر كوب، لان 1 لتر يساوي 10⁻³ متر كوب. دونك نضربو في 10⁻³ وبالتالي غنلقاو اكس ا ليكيليبر تساوي القيمة تقريبا 1.6 في 10⁻⁴ مول. داكوغ، اذا السؤال الموالي حساب قيمة الطو نسبة التقدم النهائي ثم الاستنتاج. دونك اذا السؤال 5.1 نحسبو الطو. اذا الطو تتعرفوا الطو هي شناهي مباشرة اكس ايكيليبر على اكس ماكس. عندنا اكس ا ليكيليبر وعندنا اكس ماكس ديجا حسبناها. دونك ابليكاسيون نيميريك. دونك 1.6 10⁻⁴ على 2 في 10⁻³ إذا هي 0.08. النسبة المئوية هي 8%. دونك هاد القيمة كيف دايرة نستنتج؟ دابا راه قالك حسب الطو واستنتج. اشنو غتستنتج؟ ان هاد القيمة كي دايرة اصغر من 1. اذا التفاعل كيف داير؟ لا كان الطو صغر من 1 دونك التفاعل كيف داير؟ تفاعل كلي ولا تفاعل محدود؟ الطو كتعطينا انديكاسيون على ماذا؟ على طبيعة التفاعل، تفاعل محدود ولا تفاعل كلي. داكوغ، الا ما طلبش منكم الطو وعطاكم سؤال بين او تستنتج هل التفاعل محدود او كلي، نمشي ديريكتومون نحدد الطو. الا لقيت صغر من 1 تفاعل محدود، الا هي تساوي 1 تفاعل كلي. ما يمكنش الطو تكون اكبر من 1 وبيان من النسبة 100%. داكوغ، اذا استنتاج نجي نكتب استنتاج. حاولوا تنظموا الإجابة ديالكم. دونك بما أن الطو أصغر من 1 إذا فإن التفاعل غير كلي أو محدود بحال أو غير تام بحال كل المصطلحات صحيحة. إذا السؤال 6.1 تحقق. إذا هنا كانت عندي هذه ديجا درتها. دونك السؤال 6.1 تحقق. إذا السؤال 6.1 تحقق أن قيمة ثابتة الحمضية. إذا ثابتة الحمضية كا كتساوي 1.39 10⁻⁵. إذا شنو بعد التعبير ديال ثابتة الحمضية بصفة عامة؟ إذا لدينا التفاعل اللي عندنا فينا ها هو التفاعل. إذا ننطلقوا من التفاعل كا
إذا هي التركيز اش 3 او بلس في التركيز ديال لا باز سور التركيز ديال الحمض. داكوغ. إذا كا هو التركيز ديال سي دو اش 5 سي او موان، والتركيز اش 3 او بلس التركيز ديال سي دو اش 5 سي او موان سي او اش باردون bien sûr à l'état d'équilibre. ok. دونك ديجا عندنا حنايا لي كونتيتي ماتيير من خلال الجدول الوصفي. دونك من خلال الجدول الوصفي على هنا، من خلال الجدول الوصفي شنو عندنا؟ عندنا ان فينال اش 3 او بلس كونتيتي ماتيير كتساوي ان فينال ديال سي دو اش 5 سي او موان كتساوي لنا اكس ا ليكيليبر. داكوغ، هادي عارفينها. وعندنا ان فينال ديال سي دو اش 5 سي او واش ا ليطا فينال، يعني التفاعل الحالة النهائية. التفاعل راه غير كلي، يعني هذا غتبقى منه واحد الكونتيتي ماتيير متبقية. شحال كتساوي الكونتيتي ماتيير؟ هي سي ا في ا موان اكس ا ليكيليبر. صافي. فاش يكون التفاعل محدود، سواء كتبنا في الجدول الوصفي هنا اكس ا ليكيليبر ولا اكس فينال، بحال اكس فينال كتساوي لنا اكس ا ليكيليبر في هاد الحال. دونك هنا نجيو ونعوضو التراكيز باش نعوضو هنايا. صافي. لقينا لي كونتيتي ماتيير ا ليطا ديكيليبر هما ليطا فينال ونعوضوهم هنايا. صافي. اذا نعوضو مباشرة. اذا من هنا، اذا التراكيز ديال اش 3 او بلس ا ليطا ديكيليبر هي ليطا فينال سي دو اش 5 سي او موان ا ليطا ديكيليبر هي ماذا؟ هي اكس كيليبر سور في ا، وهذا ا ليطا ديكيليبر. دونك كون الكونسونطراسيون سي دو اش 5 سي او واش ا ليطا ديكيليبر هي لا كونتيتي ماتيير سور لو فوليوم، كمية المادة على الحجم. نعوضو هنا ونختزلو، وغادي نلقاو باش منطولش عليكم في الفيديو غادي نلقاو ليكسبرسيون التالية. دونك عندنا كا تساوي، نعوضو التراكيز هنا. إذا عندنا إكس إكيليبر سور في أ فوا إكس إكيليبر سور في أ مقسمة على سي أ في أ موان إكس إكيليبر سور في أ. داكوغ. إذا فينالمون غنلقاو ليكسبرسيون إكس إكيليبر أو كاري سور في أ فاكتور سي أ في أ موان إكس إكيليبر. إذا تطبيق عددي كا. إذا عندنا إكس إكيليبر، عندنا في أ، عندنا سي أ، عندنا دونك غادي نحسبو، غادي نلقاو فعلا سي لا فالور دو 1,39 10 à la puissance moins 500 unité بدون وحدة. داكوغ. إذا السؤال الموالي، السؤال الأخير. إذا السؤال الموالي، إذا نعتبر محلولا مائيا اسبريم لحمض البروبانويك تركيزه المولي سي بريم أ وله بي اش تساوي يمثل الطوبريم نسبة تقدم نهائي لتفاعل حمض البروبانويك مع الماء. في هذه الحالة أوجد قيمة طوبريم، قارن بين الطو والطوبريم وماذا تستنتج؟ صافي. إذا نحاولو نجاوبو على هذا السؤال. إذا ديجا حنا كنعرفو ليكسبرسيون ديال الطوبريم راه نفس التفاعل. شنو اللي بدلنا فقط التركيز. في الاول كانت عندنا سي ا كتساوي 2 10 على بويسونس موان 3 مول بار لتر، وفي الحاله الثانيه ولات عندنا
سي بريم أ كتساوي 2 10 على بيسونس 10 على بيسونس موان 4 مول بار لتر. إذا هادو هما المعطيات اللي تبدلو لينا. داكوغ. دونك هنا السؤال إيجاد طو بريم. إذا ثانيا دونك 2 طو بريم. دونك طو بريم هي ماذا مباشرة؟ هي القيمة ديال إكس بريم على ليكيليبر على إكس بريم ماكس. إذا في هذا إكس بريم في هذه الحالة إكس بريم من خلال جدول الوصف غيبقى عندنا نفس الجدول. إذا هي شنو هو التركيز ديال H3 بلس على ليطا ديكيليبر فوا في بريم. وهنايا إكس بريم ماكس هي سي أ بريم فوا في بريم. دونك تطبيق عددي. إذا هنا نختازلو هنا مع هنا. دونك التركيز H3 أو بلس هو 10 على بيسونس موان بي اش لأن عطينا البي اش. دونك نجيو هنا طو بريم هي 10 على بيسونس موان بي اش سور سوبريم أ. إذا تطبيق عددي. إذا غنلقاو طو هي عندنا البي اش ديجا نعوضو ونحسبو. تعرفو كيفاش تستعملو الآلة الحاسبة. إذا الطو بريم في هاد الحالة كتساوي 0.25. داكوغ. والطو الأولى اللي لقينا هي 0.08. إذا شوفوا معايا الطو الأولى والطو الثانية. إذا قالك استنتج أو مقارنة مقارنة الطو والطو بريم. إذا ماذا بمقارنة الطو والطو بريم؟ يتبين أن الطو أصغر من الطو بريم. إذا هذه مقارنة طو وطو. إذا ماذا نستنتج أن نسبة التقدم النهائي بماذا تتعلق بقيمة تركيز المحلول. إذا عندنا هنايا سي بريم أ هي 2 10 على بيسونس موان 4 وهنايا 2 10 على بيسونس موان 3. دونك حتى هنا تراكيز مختلفة. إذا نسبة التقدم مختلفة. إذا نستنتج أن نسبة التقدم النهائي تتعلق بقيمة تركيز المحلول، حيث كلما كان التركيز كلما كان التركيز منخفضا كان نسبة التقدم النهائي كبيرة والعكس صحيح. إذا كلما كان التركيز أقل إذا كانت نسبة التقدم النهائي كيف دايرة أكبر. داكوغ. إذا انتهى التمرين. كنتمنى تفيدكم هذه المعلومات وبالتوفيق.